ماكو واحد في هذه الدنيا ما عنده مشكلة، اكو واحد ما عنده مشكلة، اكو هنالك عالم ما عنده مشكلة، اكو تاجر ما عنده مشكلة، اكو رجل ما عنده مشكلة، اكو امرأة ما عندها مشكلة، الكل عندهم مشاكل. ولكن القلب عندما يكون كبير كلما يواجه من مشكلات يحتوي هذه المشكلات. الفرد الذي له قلب كبير كلما يواجه من المشكلات وكلما يواجه من الأثقال. انتوا اخذوا فرد حجر صغير ألقوه في حوض ماء، وإذا بهذا الحوض يتموج ويفيض ربما بحجر.